قف حيث أنت، قف حيث أنت. هنا وطني، حيث الخطابات المزينة بالدماء والرقص فوق الجثث والأشلاء. قف حيث أنت، فقد تدنس قبراً أو تشعل حرباً، فتغدو شريداً خرج طريداً يحمل هماً أشبع ظلماً. قف حيث أنت وتعلم منا الوطنية، تعلم تهديم العمران وتخريب البنى التحتية، تعلم ترويع الشعب بصواريخ وقنابل صوتية، تعلم إخضاع الغير بإلصاق تهم وهمية. قف حيث أنت، قف حيث أنت، ولا تسلني من يضع حجراً على حجر، من يسقي زرعاً، من يبني جيلاً، من يعلم حرفاً، من يصنع مجداً، من يفرح شعباً، من يفرح شعباً في موطنه صار غريباً، من يبني مدناً صار الريح يبكيها نحيبا. قف حيث أنت، قف حيث أنت. هنا الأحقاد تحكمنا، والأنساب والألقاب تفصلنا، هنا تاريخ الأجداد نمحوه حتى الأعادي صارت تنبذنا، هنا زمر مزقت أحشاء وحدتنا حتى الدين ما عاد يجمعنا، هنا القرية التي بطرت معيشتها فلا عدو لنا سوى أنفسنا، هنا القرية التي بطرت معيشتها فلا عدو لنا سوى أنفسنا. فهل ترى، يا ترى نرى قريتنا كما نريد لقريتنا؟ العربي لا ينام حتى يثأر، العربي لا ينام حتى يثأر، ولكن هو حر إذا أقنع، ولكنه عبد إذا أطمع. وها أنا ذا واحد من الملايين المشردة المهجرة في هذه الأوطان الواسعة، في هذه الأوطان الواسعة. أتراه وطن ذلك الذي يتسع لكم وإذا به يضيق علينا؟ آه يا سيدي، نحن نبيت خمص البطون ونستيقظ على ضجيج مدن تسلفنا أرصفتها ليلا وشوارعها نهارا. يا سيدي، نحن لا جيوب لنا لكي نملأها بالدراهم والدينارات، نحن لا جيوب لنا سوى تلك التي نخبئ فيها خيباتنا وخيبات الوطن، نحن لا جيوب لنا سوى تلك التي نخبئ فيها دعواتنا، أوجاعنا وصلواتنا المملوءة بالوجع والآه. من حقي ومن حقك ومن حقكم أن نحسم أمرنا قبل أن نكون مجرد أرقام في سجلات الأمم المتحدة، قبل أن نكون مجرد أرقام في سجلات الأمم المتحدة ثم نتدافع كالقطعان من أجل حفلة من الدقيق أو بضع كيلوغرامات من الأرز لنسد بها رمق جوعنا وجوع عيالنا، ثم بعد هذا
نتهامس بحمد عصبة الأمم التي تسعى إلى تفريق شملنا لا جمعه. من حقي أن أخاف، أما أنت فليس من حقك أن تخاف. أتعلم لماذا؟ إن أقصى ما أخشاه أن تصبح أسماء قبائلنا التي يتفاخر كل منا بها ويتقاتل أبناء الوطن الواحد دفاعاً عنها عنواناً لمخيم يبكي أطفاله وينتظرون سخاء تجار الحروب والأزمات ويتنافس علينا الساسة ليشحتوا لنا الدواء والغذاء. من حقي ومن حقك ومن حقنا جميعاً أن نفكر ملياً، ماذا تركنا للأجيال بعدنا؟ ماذا تركنا للأجيال بعدنا؟ أين حجزنا موقعنا في صفحات التاريخ؟ هل ترانا نحن الجناة أم المجني علينا صوب أي وحل يقودنا تعنتنا؟ بني وطني، إن الضمير الآثم لا يحتاج إلى إصبع اتهام. دعوا ضمائركم تنطق، اطلقوا لها العنان، فإن الضمير الأبكم شيطان أخرس. بني وطني، أناشدكم، أستجدي ضمائركم بألا تجعلوا الألقاب والأنساب تفصيلكم، بألا تجعلوا في الحب أوهاما تساوركم، فوحدتكم هي التوحيد، ركن في شريعتكم، تؤذن في مآذنكم وتتلى في مساجدكم إذا ما انهارت، ولن تنهار ما دامت عزيمتكم تحركها عقيدتكم وتعلنها إرادتكم. بني وطني، هنا وطني، هنا سري، هنا علني، هنا الأشواق تغمرني، هنا الصوت الحنون العذب في قلبي وفي أذني، وليس لدي بعد الله تمجيد سوى وطني. بني وطني، بني وطني، ما زال أملا بالله يحذونا أن الصفح سيلغي فرقتنا وأن ورودا ستنمو فوق أفواه مدافعنا، فما دام الأذان يؤذن في مآذننا سنجتمع يوما، فبالإيمان وحدتنا، سنجتمع يوما فبالإيمان وحدتنا.